هنا هاد القشور اللوز ما تلحومش كنيبسهم حتى تيبسو كنطحنهم تيوليو بودره، وكنستعملهم في بزاف الحوايج. ان شاء الله نشارك معكم فيديو كيفاش كنستعملهم في غريبه الزيت، كيجيبوا فيها اللون زوين حتى المذاق تيكون فيها زوين، وكنضيفهم حتى في الكيكه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشكم مبروكه. اليوم غندير معكم بسطيله بالدجاج واللوز على طريقتي، نتمنى تعجبكم وديروها. راه المراحل ديالها بسيطه وكتنجح معك من اول مره ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للمقادير، هنا خديت 750 غرام ديال اللوز. هنا بعد ما تقطر اللوز مزيان من الزيت ونشف تقريبا واحد 3 سوايع في بابي كويزين، كناخذو نطحنو ماشي مزيان تيتلق مزيان، ولكن يبقى مهرمش شويه، تنطحنو كاملو. الا بغيتو تخلي هنا بعد ما طحنت اللوز كامل تنخليه على جنب، وتناخذ الدجاج درت غير الفخاد تيجيو فتيين في الطياب، وحتى في البسطيله ما تيجيوش قاصحين، يعني خديت غير الفخاد كبار 8 تاع الفخاد كبار. بعد ما درت القوام كاملين كيف ما كتشوفوا، كنزيد واحد نص كاس تاع الزيت وربع كاس تاع الماء، واحد 4 البصلات مشلضين صغار، ومعلقه كبيره تاع القزبر، وواحد ربيطه المعدنوس معقوده، وكنشعل عليه البوطه. هنا بعد ما طاب الدجاج كنصفوه في واحد الصفايه، ونخليو غير البصله والتغميره هما اللي في الجميله، ونصفيو الدجاج على جنب باش كنفرتوه. هنا تنزيد واحد المعلقه القرفه، واحد المعلقه الزبده على ديك المرقه، وواحد كاس ديال سنيده ولا زلافه صغيره، ونخليوها تشرب. من بعد خديت واحد 8 البيضات وطربتهم مزيان، وجهدت على البوطه وتنخوي بشوي بشوي وانا كنحرك باش البيض ما يديرش ليا دوك الخيوط في التغميره. انا كنخوي وانا كنحرك والبوطه مجهده حتى كنخوي هذاك البيض كامله
وما نزقاش من التحريك باش ما يطيبش البيض معزول بوحدو ولا يتجمع. كنخليه حتى كيشرب مزيان. ونفس الصفايه فاش صفيت هذوك الفخاد تاع الدجاج هما فاش تنحط هاد التغميره حتى هي تصفى ليا من المرقه باش ما تجينيش البسطيله ميها، وباش تجمع هاد التغميره حتى هي تجمع مزيان ما يكونش فيها والو المرقه. هنا بعد ما نسجم البيض مزيان مع المرقه ما تنزقاش من التحريك، تنبقى تنحركو حتى كيطيب مزيان البيض. من بعد فاش تبان ليا التغميره نشفات مزيان ما بقاش فيها الماء ما بقاش فيها الزيت، كنصفيها كيف قلت لكم ونخليها تنشف.
ديك ليدام اللي تصفى ليا من البيض مع المرقه ومن الدجاج كناخذ منه تقريبا جهه كاس، هو باش نخلط اللوز. وهذا هو السر اللي قلت لكم باش ما كتجيش ناشفه، كتجي معلكه مبسطيله من الداخل. صافي هنا كنعلك اللوز باش غنبدا نمونطي البسطيله. وبالنسبه لداك شويه ليدام الاخر اللي بقى تنخلطو مع الزبده دايبه، وهو باش نمونطي الورقه البسطيله. هنا كنمونطي البسطيله انا في واحد الطبسيل غارق، حيت ما عنديش طاوه غارقه. الطاوه اللي عندي فاش غنطيبها يعني مسطحه ما طلعش من الجناب، ما تعاونيش في المونتاج. مونطيتها في الطبسيل هو الاول، عاد من بعد قلبتها في الطاوه اللي غطيب في الفران. هنا خدمت بلا بات فيلو بالنسبه للناس اللي كاينين هنا في بريطانيا، اما الحمد لله في المغرب عطا الله الورقه البسطيله هي اللي احسن. ولكن هنا احسن حاجه هي هاد الورقه الفيلو، واخا تتعذب شويه في المونتاج حيتاش كتقطع دغيا ورهيفه، ولكن حيت الورقه رهيفه ودغيا كتقطع، فانا خدمت بجوج باكيات تقريبا، كل باكيه فيها 10 تاع الوراق. وغطيت مزيان هذاك لتحت، عاد تنبدا ندير الجناب بوحدهم باش ما تحلش معايا البسطيله فاش طيب في الفران، ولا فاش نبي نزينها ما تحلش تبقى مجموعه. صافي هنا تنبدا نعمر البسطيله، تنسبق الجناب هما الاولين. متعجبنيش البسطيله نلقاها خاويه من الجناب، فتنسبقوا الجناب هما الاولين عاد الوسط. درت الدجاج هو الاول، من بعد تبعته البيض، من بعد تبعته اللوز. فاش تنبدا ترد الورقه انا ترد وانا كندهن باش تلحم ليا الورقه، حتى كنرد عليها هذوك الطراف كاملين وكنلمطها مزيان كيف ما غتشوفوا في الفيديو، باش ما تحلش معايا في الفرانه ولا فاش نبي نقلبها في الطبسيل ديال التقديم. هنا سمحوا لي تقطع الفيديو، ما رديتش البال واش ما كيصورش. المهم رديت الورقات الاولين، تحاولوا تزيروا دوك الجنيبات ودهنوا بالزبده وديك المرقه مخلطين، وانا كنرد وانا كندهن وفي نفس الوقت كنزير، واخا كتقطع معايا الورقه ولكن راه غتلحم في الفران حتى كنلمطها مزيان من الجنيبات وكل شيء.
صافي هنايا تندير لها واحد 3 الوراق من الوجه ديالها باش ندير لها التوجيهه، عاد تنقلبها في الطاوه الاخرى ندير لها الوجه من الجهه الاخرى حتى هي. هنا قلبتها من الطبسيل فين مونطيتها للطاوه فين غادي طيب في الفران، وغنجمع لها دوك الجنيبات ونعاود ندير لها الوجه من هنا حتى هو. وصافي انا درتها ليله قبل. هنا تنجمعها بالسلوفان، تنزيرها بالسلوفان مزيان وخشيتها في الثلاجه حتى لغد لي عاد طيبتها. ولكن بالنسبه اللي بغى يطيب هذيك الساعات يطيبها، انا باش نربح الوقت وما تزيرش كان عندي بها غرض في الغداء تاع الغد لي، داكشي علاش درتها بالليل وخشيتها في الثلاجه. المهم بالنسبه اللي خدام ولا ما تيقدوش الوقت ولا مع الوليدات، من الاحسن تبداوها نهار قبل وتمونطيوها وتخشوها في الثلاجه باش الغد لي تيبقى لكم غير انكم تطيبوها، تحمر الورقه والتزيين. كيف قلت لكم مزيان تخدموها ليله قبل باش اللوز ينشف مزيان من بعد ما كتفسخو، كيعاود ينشف مزيان من الزيت باش كل حاجه كتاخذ وقتها مزيان. يعني وجدوا هذاك الشيء كامل ليله قبل، بحال اللوز اللي خصو يتفسخ وخصو يتقلى، عاد النهار الاخر يبقى غير المونتاج. هنا سمحوا لي ما صورتش معكم فيديو تاع التزيين، كان ما بقاش عندي الوقت فزينتها بالزربه. بالنسبه للتزيين تتخليوها حتى تبرد تقريبا واحد ثلث ساعه، يعني ماشي تبرد تماما وفي نفس الوقت ماشي كتجبدوها من الفران تزينوها. دهنتها بالعسل وزينتها من الجناب كيف ما كتشوفوا باللوز ايفيلي وبريوه اللوز والبودره اللوز، ممكن تزينوها بسكر كلاصي والقرفه. وبصحه وراحه. وباش تجيكم بلاصه التزيين مسطحه قلبوها، يعني لو جا على شطابط هو اللي كيتزين. وبصحه وراحه وشكرا على المتابعه.